سكويزي ويدير كازيني محنتي محنتي هاي دبلتي دبلتي. الو الو، السلام عليكم الحكومة، كي راكم دايرين؟ معكم واحد من الشعب. الله يبارك، واحنا في خدمة الشعب. على بالي، من الشعب والى الشعب. بارك الله فيك. كي راكم دايرين؟ والله غير الحمد لله في نعمه. شنو نقول لك؟ تفضل. انتم كتر خيركم والله يعزكم والله يقدركم ان شاء الله. كاع الظروف حققتوهم لنا وكاع الاحلام اللي كنا نطلبوهم حققتوا لنا. درتوا لنا par exemple شرق غرب، درتوا لنا المترو، درتوا لنا الترامواي، جبتوا لنا اليسا، الحمد لله. دا 2 مليار. زعما الناس ملاح انتوما، ولكن حاجة تبان لي زعما ماشي عن غير قصد كما يقول لك باللغة العربية الفصحى، راكم ناسينها. وشنو هي؟ إيه زعما ال dossier تاع سكنه بالك نسيتو ولا زعما راكم في القجار ولا؟ لا ابدا ما نسيناش. حبيت نسقسيك برك سؤال. parce que اسمح لي كلامك كبير، انا الوالد تاعي إيه؟ دفع سكنه في 64. الله يبارك. واه. والوالد تاعك وين راه؟ كيف وين راه؟ زعما لا شيباني تاعي مات مسكين صاي. الله يرحمه مسكين. لقى مولاه واه. شفت لو كان صبر لو كان ودا فيها سكنه. قلتها له انا، كان يلقف قلتها له، قلت له بويا قارع قارع بالك يعطيك سكنه ما تموتش قارع، قال لي لا. ايا مات. حبيت نسقسيك برك، انت فوطيت ولا ما فوطيتش؟ ها؟ فوطيت ولا ما فوطيتش؟ ما عنديش كاع الفوت انا. يا اخي قلنا لكم فوطيو باش نمدوا لكم السكنة. ها؟ شفت كيفاش؟ صح، ما الشيبانيه تاعي فوطت، الشيبانيه تاعي تفوتي بلاصتي. معليش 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 معليش. وقلت لك زعما دروك هذا راه زي سيدنا رمضان ولا، انا قلت زعما السكنة تاع الشيباني تاع 64 اللي ما عطيتوهالاش، اللي مات قبل ما يديها، قلت انا ولدها زعما هذا سيدنا رمضان ندخلها نبنتلها وندخل نصوم رمضان تماك. يا اخي 15 يوم تاع رمضان وانت تتقلق. هاي كاينه les prix تاع البوراك، كاين تاع الزلابيه، كاين تاع الحريره، فلفله البلا، كاين قلب اللوز، كاين وعندك تاني المسلسلات. على بالك عباكم ما عندناش الحكومة، على بالك نتوهوا هنا. c'est vrai انا مقلق على السكنة هي parce que ما نقدرش يعطوك سكنه وانت ما عندكش مسلسلات تفرجهم، اللي يكون عندك تلفزيون تفرج فيه مسلسلات قبل السكنة نيشان. انسان ظريف ومعنوي. الله يحفظك. وانت ثاني باين بلي زعما على هضرتك انسان زين وباين بلي مغبون في السكنة. لا راني مغبون، عندي 4 فيلات و15 appartement هذا ما كان. وعلاش راك مغبون؟ parce que ما على باليش وين نفوت الاخر تاع رمضان تاعي، لا في الفيلا تاع البحر ولا الفيلا تاع الغابة ولا الفيلا تاع الرملة ولا الفيلا. شوف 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 تاع كيدير ما تفوتش رمضان، انت اللي كيفك انت ما يفوتش رمضان، كوله وصاي كوله. ناكلو هذا كوله parce que عندك 4 فيلات، شي خاصك؟ بالك عندك الحق المواطن. 4 فيلات والدنيا والبحر، روح البهاماس فوتها ولا روح l'île de Réunion. راني مغبون راني مغبون. هيا الله هيا الله يجيب تسير خويا، انا لك كاش حاجة ولا روح تفطر عندي لك مغبونه، انا عندي براكه تماك هنايا روح عندي. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا شكرا كثر خيركم حكومة. صحيت. الله يسلمكم. صحيت. سلم على الشاب خالد. صحيت صحيت.